Oh, baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals, animals, like animals. وحبيت استغل الفرصة بقناتكم واشكر 50,000 مشترك. يا اخي ما يصير شيء. وحبيت استغل القناة بفرصتكم واشمر 50,000. صدق تحكي انت؟ بعام 1900 وما ادري شقد قرر جيش كلاش العاوي الهجوم على سعود الواوي. دارت حرب طاربة بين الجيشين. تدرون صار؟ اخ لو بس تدرون صار. يلا خطير، راح اقول لكم صار. كلها ماتت. اي نعم، كلها ماتت. يلا خلص الفيديو، ايش عندكم باقي؟ مستعدين؟ سوف نمزقهم، سوف نننهم، وانا كوش كلمة. سوف انا على والديك قلم. ها. سوي لي تريد. ما اريد. ليش ما تريد؟ يلعب حديد. جبنا العيدي، والله جبنا العيد. ولك روح. واني مجروح. وين مجروح؟ بنروح. تعال ياك ثردة. اشتهي الزردة. ولك مردة. مو قدامهم نزل البردة. خاب حظي. إيه، نرجع لسالفتنا. سنبطش بهم. سوف خلصنا من العدو الداخلي، يلا نروح نهجم. بويا والله موالد، بس والله قاعدة قوية. يراد واحد يحفزني حتى هجم. منو اجيب؟ خل اجيب شاي لاباف. ها خويا شاي، شلونك؟ شاي لو قهوة؟ اريد خطبة، بس شنو من هاي اللي تخليني اطب مغمض. خرب اهلك، هبطتني. Just do بس اهدأ، خلنا نتفاهم. Yesterday you said tomorrow. وكيابا من البارحة كنت خرب. اي ههجم يا معود. وين الوزارة؟ خل اذب الهوك. ايد ويتها يا معود. اشتعلوا اهلك. عقب اسبوع يا قميص. وين شي البقة؟ نزلي. وش مو منا الهلر ساعد لي حتموت. بس كان الريد بول. وش وقت ريد بول؟ مو يعطيني جواني. اللاصت خل اذب الجيش كله، ما جاي يستطيع. اقول لك شاي، يمكن ما راح يشاركون الفيديو. Do it! Just do it! ولك عيب هالحركات. لبسز.